الأجر دقة في ظهر أبوي الله يرحمه، وعم يعني يحكي معي. أبوك عم يحكي معك؟ إيه، بيقول لي يا رب موت واخلص، يا رب موت اخلص، إن شاء الله بشوفك بالجنة يا حسين. هيك يقول لك؟ يقول وعيني يا مرتي، أمي اسمها هند، يقول وعيني يا هند، في يحكي هيك ويصيح، وعيني يا عبودي، وعيني يا حسان، ويا أحمد، كل إخوتي، ويعن. سمعت صوت طلع روحه. نعم. أنا فايق. صحت صوت في المقلوب وقت طلعت روحه. أنا ما أكذب حالي إنه ما كيف قوي بدي موت. إخوتي هوديك ما سمعت صوتهم خالص. أبدا. كان في حد عيلي بالمعرة. بنت سمعان صوت عم بتصيح كل الوقت، تقعد تتشاهد، وأنا كمان تشاهدت بيجي 500 مرة. نعم. إنه قول هلق بيجي ملك الموت، وهلق بيجي ملك الموت. لك بعد هيك يا زلمة، بعد بعد بعد، تعال تعال. لهون؟ ايه انت ما فيك شيء. لك ينصر دينك، اشو عم تعمل حركات؟ بصحى شو؟ ايه ما حركات؟ ايوه ما شاء الله عليك. ايوه دير بالك يطلع هذا من رقبتك، حطه في رقبتي لبخه. لا انا على طول ما هيك. على طول. شباب من كفرنبي يعني اهلي لك راحت العيلة كلها. الف الحمد لله. مع ذلك انا مبسوط لانهم شهداء. ينصر دينك. اي والله انت بتستحق ينصر دينك. ايش بدنا نعمل؟ طيب هذا قدر الله، وانا مبسوط لانه هذا قدر الله. طيب انت مفكر كل العيلة راحت، مين شفت في غرفة الغسيل وقت اخذين يغسلوا لك الكلاوي؟ امي هي اللي كل الدنيا بالنسبة إلي هلق، بالنسبة إلي جنة بس في الأرض عم تمشي. الله يحفظها يا رب. امين. يحفظ امك وامهات المسلمين جميعا. امين. شو صار معك حسين؟ انت مفكر شو كنت مفكر؟ وين؟ يعني وقت اللي كانوا عم يدخلوك على غرفة غسيل الكلى. مفكر غسيل عادي. ايه. مشت ولا شفتها قعدت اخذ. شفت امك؟ قعدت تبكي. شافتك؟ ايه. قمت هيك نطيت هيك شوي، قربوني لعندها وقعدت تبوس ايدها وهي تبوس ايدي، وما بقى استحسن شلون هيك. ايه. استحيت اني اقول لها بتبوس ايدي. ايه. ضلت ساعة مسكتني وتبكي. ايه. وتقول لي بدي اعمل لك الاكلات بتحبها. ايه. انت واخوتك وما لها خبر وهيك، وانا قلبي إيه؟ محروق حرقه كثير كبيرة. وقال لها كيف لك؟ تقول لي بدك تجيب طب انت واخوك باذن الله. ايه. قال لها ان شاء الله. هي ما بتعرف شيء. ما بتعرف شيء. اخوي اللي انا عم بعيد البكالوريا انا. نعم. انا بدي طب باذن الله تعالى. نعم. هي ما بتعرف شيء ابدا، يعني هلا انت بتعرف انه اهلك واخواتك كلهم. اخذت هاتف واحد مرافقين، ما كان عندي حدا الان. مسكت هاتف بحثت على اسم ابوي وطلع. ايوه. صدمت شوي وقعدت احمد الله واستبر الله. نعم. وهيك، لانه ثلاث اخوي ما عندي غيرهم راحوا هيك. الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله. طيب هون شو صرت تقول لها لامك؟ يعني انت هي عم بتقول لك انه راح اعملكم وكذا، هي ما لها خبر، انا شفتها هلق من فوق سلمت عليها كذا. قال ان شاء الله كيف لك، هي اذا عرفت بتنجلد. اخوي صغير الله يرحمه اذا بينجرح ظفر بتضل بتبكي 3 ايام. بتحداك 3 ايام بتضل بتبكي. نعم. كيف لك يموت؟ ما بستحمل. وإسا ابوي واختي من هلق ما بعرف شلون بدي خبرها، ان شاء الله الله بينزل الصبر والايمان على قلبها وبتعرف. هلق هي قلبها محسسها. انا وقفت معها شوي قالت لي انه عم بيقولوا لي مخطرين في معبر باب الهواء، بس انا قلبي محسسني انه هني لا كلهم، فانا حاولت ما بتريد تفكر. ايه حاولت احكي معها شوي، قلت لها لا انا نازل عند، فقالت لي انزل لعند حسين بحبك. اي والله. قلت لها نازل كتوت. قلت لها نازل كتوت لعنده. اهلا وسهلا والله. فانه هون انا بعرف انه انت عارفين كل شيء. اي والله. وقالوا لي انه هي هلق ما عندها موبايل ولا حدا حده موبايل ولا شيء، فقلنا نحكي التقرير لانه فعلا انت مثال جبار. على راسي والله. الله يجبرك. الحمد لله على كل حال. شو صار كمان؟ تقول لك بدنا نعمل اكلات كذا. ايه تقول لي بدها تعمل لي بيتزا، انا بحب البيتزا كثير. إيه؟ انا بسويها هي. ايه. هي بتعجن وانا بسوي البيتزا. نعم. يعني معروفة. وكبسه وهيك وهي شغلات. بيت بكور بتعرف انت يعني. طيب حسين، لحظة صار الزلزال اشو صار؟ صدمة. يعني انت كنت فايق نايم؟ كنت نايم. ايه. ما شفت الا هي حبيت تفيقنا، احنا نايمين انا واخوتي اثنين في غرفة. اخوي ابو بكالوريا الثاني في غرفة لحاله عم يدرس. نعم. كنا سهرانين قبل بنص ساعة، كنا بعد ما نمنا اجت فيقتنا، هي عم تتسحر بدها تصوم ايام البيض. أي. صار الزلزال اول، عم ننزل على الدرج، ساكنين طابق رابع. صارت هزي، أنا في بالي ضربة طيارة أول شيء، لأنه صوت مو فوقنا طابق هسه خامس. وقع طابق خامس، وقعنا كلياتنا، صار ما في ضوء خالص. ايوه. وقت وقعت علقت وسمعت صوت ابوي وعالم كلها عم بتصيح. سمعت صوته؟ صوت عالم، عالم البناية. الشعور لا يوصف، صعب كثير. نعم. انا صيح على طول صوتي، ضليت صيح 20 ساعة متواصلة. 20 ساعة متواصلة صوتي. 20 ساعة. صوتي بح مشان يسمعوني وينقذوني. لا تشدوا يا حبيبي، يا حبيبي بس الكبل. يلا يا حبيبي. اول فترة. نعم. الدنيا في عندي فتحة هواء هيك، مو انا طبق عليه زقف الارض. ايه. الدنيا قاعدة تشتي، نزل مي وطين على تمي لحتى دخت علي لحالي، فكرت بدي اغرق. بس انت حسوا فرج يعني؟ مي وطين. ايوه. تعذبت وبردت كثير، كنت لابس جلابية لان انا بلبس جلابية. نعم. برد. برد كثير، وجري على القاطع بحرك اجري هي بس، وهديك مزمورة كلها بالارض. بالارض. وبعد زمان ما شفت ولا شالوا عني الحجار. حسيت حدا عم يشيل عنك حجار؟ ايه فايق، طلعت هيك ماني حاسس في جسمي خالص ابدا ولا شحطوني، عم شيلوا الكمبريسة، قام روحوا لي شوي من اجري. مش اجري. نعم. ماني حاسس. هلا خيطوه الحمد لله عم بلم. الحمد لله. يعني هو السبب كمان في الوجع الزيادة. اتعذبوا شوي في شلين، ضلوا شي 7 ساعات عم شيلوا اجري هي بس علقت بين الحديد والحجار. الحمد لله شالوني دغري على المشفى. بس هون انت عرفان كل شيء يعني من تحت الانقاض، وانت عرفت انه الوالد وعرفت. ايه بس اخوتي لا. امك كنت عم تسمع صوتها؟ لا انا ما بعرف شيء عنهم خالص، بس ابوي. ابوي عم اجري هيك لق ظهره. ابدا. انا بعرف ظهر ابوي يعني لق ظهره العادي، بس وقت ما بقى اسمع صوته قاعد ابكي وصيح. ايوه. والحمد لله كان ضليت عم تسمع صوته؟ صوته شغلة 5 ساعات. ايوه. او اكثر ما بعرف، لانه ما بعرف كان ما معي جوال. ايوه. كان في حد يعني. كان في حد هاتف رن، انا معي روح على صلاة الصبح. يرن، صليت الصبح على الوقت الحمد لله. وانت تحت الانقاض؟ غمضت وصليت، لانه دي هيك على وجهي، انه ما في شيء وجهي، لانه دي كان على وجهي، وفي حجره كانت رصه هون، كان شعري طويل هان. تعذبت شوي في الحجار. الف الحمد لله على سلامتك. وكله عند الله كويس. انت وحش على راسي انت والله العظيم. هلا صارت كفر مبالي لكفر مبالي. قال لك شغلي. قل لي. في اخت ستي فهيمه الهزاع الله يرحمها. نعم. شايفي اهلي في لبنان ان رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم معه ستي فهيمه الهزاع والنبي صلى الله عليه وسلم عيفوتوا اهلي واحد واحد على الجنة. نعم. مكان كبير كتير. ليش زعلان لك؟ ما زعل، انا وقت قالوا لي هيك كيفت. لك الواحد بينقير ليش ما اروح معهم؟ لك ليش؟ مو هيك؟ اي والله. لك؟ وقت قالوا لي هيك قسم بالله كيفت. الحمد لله. هذا الشيء، هذا الشيء بيريحك. صلى الله عليه وسلم عيفوتهم على الجنة، تصور. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اذا هلا انت اشو؟ نفسيتك لازم تكون اشو؟ كويسة الحمد لله. مرتاح. هلا انت بدك بقى تدير بالك على امك. وهي بدير بالها عليك. وهي عرفاني يعني هيك ما باين هيك وهيك، فهذا الموضوع عندك. الله بينزل الصبر عليها. دير بالك تبكي قدامها، اذا شفتها ضعيفة قل لها قومي جلسي ايش هالشغلة هي، نحن هيك مشان تتجلس. لك لك قل لك كلياتنا ما رايحين على الطريق وكذا، وقومي لقليك خدها في العطه. الدنيا دار فناء. طبعا طبعا اسمها دنيا. هلا الحرمة وقت اللي بتجيها صدمة كبيرة ما بتعرف فناء ما فناء، بتعرف بس يا ولو قلايع بتقوم الساعة. فانت اشو؟ دائما خدها هيك واحد لقلك من هون كذا، يعني هيك روقها وانت قدها. اصلا انا كنت عكلان هم جاي لعندك باذن الله، بس انت نشلت لي نفسيتي والله العظيم. والله انت وانا بفتخر انه انا من كفرنبيل وانت من كفرنبيل. كبير بس لانك انت من كفرنبيل. للعز كمان انا. الله يجبر في خاطرك يا رب. الله ان شاء الله تعالى. الف الحمد لله على سلامتك. الله يسلمك يا رب. والحمد لله على سلامة الماما. ترى امك وضعها كثير كويس يعني، افضل منك بكثير، بس لذلك انه مشان انت تكون مرتاح، لانه انت بس واحد عارف انه امه بخير، هو اذا بيكون مكسر من فوق لتحت يعني ما هو سايق. وقت شفته راح الوجع علي الحلال، وقع انه اخذت 5 ابر مسكين. اعطتك مخدر من شفتها. شلون لك؟ مو هيك؟ يلا شو جني؟ ايه ايه والله. الف الحمد لله، والله يحفظ لك. الله يسلمك يا رب ويحفظ امهات المسلمين. امين يا رب. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. على راسي يا راسي يا ورد.